السلام عليكم خاوتي اللي راكم في الغربة. نهدر معاكم بلا أي مقدمة. تعيشوا بارك الله فيكم، ربي يخليكم. حاولوا تعاونوا اختي نوال، خوتنا كاملين. حبيت برك نقول لكم، نهار جات خطبتها فرحت كي عادت هي الكبيرة تاع يماها، وكي شافت خاوتها كامل الصغار تاني فرحت. عمبت لها نوال هي الكبيرة، ما عندهاش خوها اللي يدافع عليها. نتوما خاوتها خاوتي، نتوما خاوتها. حبيت تبينوا لها باللي ماشي خوه اللي جابتو يماه وباباه، كاين خاوه وانتم تزيريين فيكم النخوه. ربي يخليكم، ربي يحفظكم، عاونوها. والله محتاجتكم تاع الصح، محتاجتكم. ويماها وباباها شفتوا حالتهم كيفاش، حتى باباها لا حول ولا قوة له، يعني الله غالب من كل جوايه، من كل جوايه قدروا يضحكوا عليه وما قدرش يتحرك وما قدر يقول حتى كلمة. ربي يخليكم خاوتي، ربي يحفظكم. حاولوا تعاونوها بأي حاجة قدرتوا عليها، حوسوا معانا. ما على باليش انايا، ما على باليش اي حاجة ديروها، ادعوا، حوسوا، ديروا اي حاجة، عاونونا نوال برك، خاطر والله تسحق. وسامحوني اني ما عرفتش نعبر، ما عرفت ني نهضر ني نقول حتى حاجة، كل شيء راح لي. ان شاء الله تقدروا تفهموني، هذا ما نقدر نقول لكم. تعيشوا، مرأة راجل، اي واحد يقدر يعاون نوال يعاونها، ربي يخليكم. وسامحوني على سوء التعبير، الله غالب. كلنا نوال، نوال قضيتنا. Todos somos Nawal. Deseamos que vuelva con su familia lo antes posible. Necesitamos que los ayuden. Gracias a todos los que nos estáis ayudando y valoramos vuestra colaboración. Inshallah. ナワルは私たちの問題です。نوال قضيتنا، كلنا نوال. السلام عليكم، أنا مغتربة من وهران. نوجه رسالتي لعائلة نوال ونقول لهم، surtout والديها، نقول لهم ربي يعطيكم الصبر بالعبر، وربي يلاقيكم بنتكم إن شاء الله لاباس بيها وتكون بخير. رانا كاع معاكم ندعيو وربي يجيب حقها ويخلص بالدار. هذا غيعاوننا، هذا غيولي.